حظك برج الأسد، شو مخبرك اليوم؟ عم نحكي عن توقعات 8 نوفمبر من سنة 2022. عزيزي مولود الأسد، طبعا اليوم بالنسبة لك يوم هادئ ومريح في منزلك في عملك. اليوم خسوف القمر عم بيكون في بيتك العاشر. هذا اليوم رح يظهر عندك بعض الجوانب الواضحة، ممكن اليوم تنكشف حقائق، ممكن اليوم تظهر حقائق، فكن منتبه اليوم على سمعتك على شهرتك هذا الوقت، لأنه في تغييرات عم بتكون ممكن تكون غير مريحة. بالنسبة لك اليوم خسوف القمر عم بيكون عابر في بيتك العاشر، فأنت معقول اليوم يكون عندك وقت طويل لتحليل بعض الأمور وإنجاز قرار مالي مهني ممكن يعطيك ترقية. اليوم بدك تنتبه إنه خسوف القمر ممكن يأثر على سمعتك، فكون حذر هيدا الوقت من هيدي الطاقات. مولود العشرية الأولى، بالنسبة لك اليوم عم بيكون عندك فرص جيدة للتخطيط لعمل جميل أو للقاء جميل. هيدا اليوم عم بيكون عندك تغييرات جيدة مولود الأسد، ممكن اليوم تحصل على بعض الإنجازات الهامة اللي ممكن تدعم طاقتك. مولود العشرية الثانية، اليوم عم بتخطط لحفلة، أو ممكن اليوم هيدا التخطيط عم بيكون ليساعدك لتدفق بعض أموالك. هيدا الوقت عم بتكون مستمر وعم بتلبي النفقات العادية بسهولة. ممكن اليوم يظهر عندك أموال إضافية، وهيدا الشيء رح يظهر باستثمارات النهار. مواليد العشرية الثالث، اليوم عم تحصل على مشروع في الخارج، ممكن يكون هيدا المشروع يحمل هامش من الربح. فرصة رائعة لمواليد الأسد مواليد العشرية الثالثة، لأنه في تغييرات اليوم قادمة بالنسبة لك. على الصعيد العاطفي لمولود الأسد، اليوم بالنسبة لك عم تستمتع مع شريكك العاطفي، وعم بتخطط اليوم لقضاء وقت ملائم. ممكن اليوم تتخذ بعض القرارات المهمة في مستقبلك بعد إجماع متبادل مع شريكك. رقم حظك اليوم الرقم 8، واللون حظك لون الأبيض. بتمنى لك يوم سعيد.